قبل 2020 سنة ظهر الملاك يوسف النجار والعذراء مريم وقال لهم قم وخذ الصبي وأمه واهرب إلى مصر. إن هم لازم ياخدوا الطفل يسوع ويهربوا بيه من الملك هيرودس اللي كان عايز يقتل الطفل يسوع خوفا على عرشه من التنبؤات في الوقت ده، وأمر كمان بقتل أي طفل عمره 2 سنين. ومن هنا بدأ رحلة البحث عن الطفل يسوع، وبدأت رحلة العائلة المقدسة للهرب من هيرودس. قبل ما نبدأ الفيديو، لو لسه ما اشتركتش في القناة متنساش تعمل سبسكرايب، لو لسه ما عملتش لايك متنساش تعمل لايك عشان ده الدعم اللي انت بتقدمه. خلينا نبدأ الفيديو. اتحركوا من بيت لحم إلى غزة ثم محمية الزرانيق وغرب العريش ب37 كيلو. دخلوا مصر من الناحية الشمالية من جهة الفرمة الموجودة بين مدينة العريش وبورسعيد. رحلة العائلة المقدسة كانت طويلة، عدوا على محافظات كتير وكانت بالنسبة ليهم أماكن راحة من المشوار الطويل. طرق غير ممهدة، وسيلة المواصلات كانت دابة أو حمار. محافظة البحيرة كانت واحدة من الأماكن اللي اتباركت من رحلة العائلة المقدسة، وتحديدا مدينة وادي النطرون. خليني بسرعة اديكم نبذة عن مدينة وادي النطرون للي ما يعرفوش. مدينة وادي النطرون مدينة عريقة بيرجع أهميتها للعصر الفرعوني. مدينة وادي النطرون مدينة فرعونية قديمة يرجع تاريخها إلى 2500 سنة قبل الميلاد، والذي أسسها هو الفرعون مورن رع الثاني. والفراعنة لما عملوها كانت لها أهمية كبيرة جدا جدا في أيامهم، شيدوا فيها المعابد وشيدوا فيها الحاميات العسكرية علشان خاطر يحموا حدود مصر الغربية. أول اسم ليها كان سخت حماد ومعناه حقل الملح، واتسمت بالاسم ده نظرا وجود في المدينه هنا ملح النطرون المستخرج اللي كانوا بيستخدموه في التحنيط زمان. واتسمت اسامي كتير بقى على مر العصور زي شدبت وبريت شهيد وسكتيس وستيس لحد وقتنا هذا باسم وادي النطرون. كان اول تجمع رهباني على يد القديس مقار الكبير اللي بنى دير الانبا مقار العامر الموجود لحد دلوقتي في القرن الرابع الميلادي. مش بس موجود دير الانبا مقار العامر في وادي النطرون، موجود دير الانبا بشوي ودير البراموس ودير السوريان. وادي النطرون كانت بتحتوي على 700 دير في النص الثاني من القرن الرابع الميلادي. يعني في المنطقة هنا أديرة كتيرة جدا، ما بقاش فيهم إلا 4 أديرة، وده بيديها أهمية كبيرة عند أتباع الكنيسة القبطية الأرثوذكسية. وكمان سبب رئيسي في كون مدينة وادي النطرون بتصنف ضمن السياحة الدينية وبيجي لها زوار من جميع أنحاء العالم. جئنا إلى مصر مع مجموعة كبيرة من فرنسا. مش بس سياحة دينية وكمان سياحة علاجية. مش بقول لك عريقة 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 يعني. وادي النطرون فيها أكتر من 20 بحيرة من العيون المعدنية الكبريتية، وأشهرهم بحيرة ملاحة الحمراء أو بحيرة نبع الحمراء، واتسمت بالاسم ده نسبة لكائن الأرتينيا صاحب اللون الأحمر الموجود في المية. ده كان الارتينيا على الارض، لونه متسابغ على الارض، متسابغه كده اللي هو الاحمر ده مع الارض والملح عامل ميكس كده اللي هو لون بينك. البحيره دي بيجي لها ناس من حتت كتير قوي زي اصحاب الامراض الجلديه والرمد والعظام. مجرد ان انت تاخد حمام طينه او حمام في الميه دي، لان هي مش ميه عاديه، نسبه الملوحه فيها 9 اضعاف نسبه ملوحه البحر. انا عايزك تتخيل كده اللي هو يعني انت لو شويه ميه جم في عينك او في بقك من ميه البحر ما تبقاش مستحمل. دي 9 اضعاف نسبه ملوحه البحر. نسبه الملوحه هنا عاليه جدا. فاكرين لما كلمتكم في أول الفيديو عن العائلة المقدسة ودخولهم مصر؟ هم عدوا من هنا من عند بحيرة نبع الحمراء، وهم ماشيين السيد المسيح عطش، فالسيدة مريم دخلت في المية جوه شوية بحيث ان ممكن اللي جوه دي تكون عذبة شوية عن اللي بره، وهي بتمد ايديها وبتجيب مية عشان تشرب السيد المسيح انفجر ينبوع ماء عذب وسط بحيرة شديدة الملوحة، معجزة من 2000 سنة في طي النسيان. المكان كله محدش مديله اهتمام اصلا، غير مرة من فترة كبيرة تقريبا شركة قررت تتبناه كمشروع، ولكن العائق ان الشركة كانت لسه تحت التأسيس والموضوع اتنسى تماما. الغريب ان المكان ينفع انت تستفاد منه كدولة. وحاجة كمان انا قريت على موقع يتوثق فيه يعني ان المفروض المكان هنا محمية طبيعية، لا، وان البحيرة دي افضل بحيرة في العالم من حيث الملوحة. انت متخيل؟ انت الطبيعه مميزاك عن باقي دول العالم. لا بجد والله، لا ده يعني انا اجيب متخصصين واحلل الميه واعرف هي بتعالج ايه وايه وايه وازاي استفاد منها اكبر قدر ممكن، واحط نفسي مكان الجست يعني اللي جاي دوت ازاي اقدر يعني اوفر له حاجات هنا اللي هو يستفاد منها، يقدر يعيش ويتعايش مع الجو هنا، بحيث ان احنا نقدر نحافظ على الجست في المكان لفتره طويله. يعني مثلا زي شمسيات، تتحط شمسيات لان هنا درجه الحراره بتبقى مرتفعه جدا في الصيف. يعني احنا دلوقتي في شهر 11 والجو حر، الساعه 4:30 جو نار. مثلا نعمل اللي هي زي اكواخ كده بالبوص او بالجريد، يعني اللي هي تتناسب مع البيئه هنا. ممكن برضو مثلا نجيب كذا مركب كده، المركب الواحد يعني يشيل مثلا 5 6 اصحاب مع بعض، يقعدوا مع بعض في قلب الميه كده، يقعد معاهم زي متخصص كده او مرشد سياحي عنده درايه كامله بالمكان، يقول لهم تاريخ المكان هنا ومعجزاته وازاي يقدروا يستفادوا من الميه هنا، زي كورسات كده. يعني الاماكن دي انا اعتقد يعني مفيش حد عنده علم بالمكان هنا اصلا. يعني المكان هنا منسي حرفيا. 30% من جمهوريه مصر العربيه عنده درايه بالمكان
المكان هنا في وادي النطرون. ما اعتقدش ان كملوا ال30 برضه والله. في اماكن برضه كتير في مصر مش معروفه، محتاجين نسوق لها صح.